السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخ ايمان بيوتي. اليوم غادي نحضر معكم صابلي. هاد الصابلي البنات العجينه ديالو هي المعتمده عندي صراحه، ما كيتغيرش نهائيا في الشكل ديالو. وبالنسبه لهاد الصابلي غادي نحتاجوا ليه واحد المكون اللي هو رائع، كيجي غزال في المذاق ديالو. تابعوا معايا المقادير وطريقه التحضير باش نتعرفوا على المكون. بالنسبه للمقادير عندي دقيقه حسب الخليط، عندي الزبده 250 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ، عندي كاس ديال الزيت وكاس ما بين سكر سنيده وسكر كلاصي، جوج المعالق كبار ديال النشا، وعندي جوج البيضات، عندي راس معلقه ديال الخميره ديال الحلويات، وكذلك عندي جوج ساشي ديال الفاني. ندوزو هنا. غادي ناخذ الزبده ونضيف ليها سكر، كيف قلت لكم السكر كاس ديال العنبه ما بين سكر سنيده وسكر كلاصي. بالنسبه للسكر سنيده كيعطينا واحد القرمشه لهاد الصابلي، صراحه كيبقى مقرمش وكيبقى زوين. هادشي علاش انا درت نصف سكر كلاصي ونصف سكر سنيده. غادي نخدم هاد العناصر مع بعضها حتى يدخل لي السكر في الزبده. وغادي نضيف هنايا كاس ديال الزيت، غادي نخدم الزبده مزيان مزيان مزيان، هي سكر سنيده، عاد نضيف لهم الزيت وحتى هو نخدمه مزيان حتى يولي عندي خليط كريمي. بعد ما خدمت الزبده وسكر سنيده والزيت خدمتهم مزيان، غادي هنايا نضيف البيض وحتى هو نخدمه مزيان حتى نحصل على كريمه. كيف قلت لكم هاد المرحله راه جد مهمه في الصابلي، باش نحصلوا على صابلي زوين وما يتغيرش لينا في الشكل ديالو. هادو هما المراحل باش نحصلوا على صابلي اللي هو ناجح 100%. وكونوا متاكدين انكم ما غاديش نهائيا يخسر لكم هاد الصابلي او لا يتغير في الشكل ديالو الا تبعتوا المراحل كيف قلت لكم، يعني نخدموا حاجه بحاجه وندخلوها مزيان في بعضياتها حتى نحصلوا على كريمه. وهنا انا خدمت البيض هكا وخدمته مزيان حتى هو بيدي. وهنايا غادي نضيف ليه الفاني، غادي نضيف الفاني ونخدمو حتى هو مزيان. وهنا غادي نزيد ساشي تاني ديال الفاني. بعد ما خدمت الساشي الاولى غادي نضيف الساشي الثانيه ونخدمها حتى هي، لحقاش عارفين الفاني حتى هو حبيبات بحال السكر سنيده، خصو ضروري حتى هو يذوب. وهنا غادي نوريكم المكون الرئيسي في هذا الصابلي وهو سيريلاك ديال القمح. صراحه النكهه ديالته لهاد الصابلي رائعه، المذاق كيجي لذيذ، كيجي ولا اروع. صراحه هاد الصابلي في المذاق صدقوني كيجي رائع رائع رائع، يعني من نقولوش حقه لا ما يعني ما غيعطينا حتى شي مذاق اولا ما غيجيناش في الصابلي اولا. الصراحه كيجي رائع في المذاق، صدقوني جربوه ان شاء الله وغادي يعجبكم. وهنا غادي نضيف الخميره. بالنسبه للخميره ديال الحلويات كيف قلت لكم غنضيفوا نص معلقه صغيره. وهنا غادي نضيف النشا حتى هي ونخدمها. بعد ما نخدمها غادي نبدا نضيف الدقيق. ملي غنبدا نضيف الدقيق غنضيفو بشويه بشويه، ما نضيفوش الدقيق كله في مره، غير بشويه بشويه، ونحاولوا نجمعوا هكا بالاطراف ديال الاصابع ديالنا وما نعجنوش هاد العجين ديال الصابلي باش ما تخسرش لينا. وهذه هي المرحله الاخيره في العجن ديال الصابلي. كيف قلت لكم الصابلي ما كيبغيش انه يتعجن او لا يتدلك نهائيا باش يبقى عندنا كيف قلت لكم الصابلي هو ما يتغير في الشكل ديالو. نحاولوا ما نعجنوش، غير نجمعوه هكا بيدينا، نبقاو كنجمعوه بشويه بشويه. وهنا غادي نقسم العجين ديالي على جوج. غادي ندير الكره الاولى والكره الثانيه وغادي ندخلها، غادي نديرها كيف قلت لكم. ها هو شوفوا معايا بعدا القوام كيفاش كيجي، صراحه عجينه رائعه زوينه خفيفه. وغادي نديرها في كيس بلاستيكي وغادي ندخلها للثلاجه لمده ديال 3 سوايع. ما غاديش نبيتو نهائيا هاد الصابلي، غير 3 سوايع ونخرجوه باش نصايبوه. بعد ما ندير 3 ديال السوايع اولا 4 ديال السوايع على حسب الوقت ديالكم نتوما، غادي ندوزو باش نحضروا اولا باش نصايبوا هاد الصابلي. غادي نحتاج لهاد الطابع كيف شفتوه معايا. وهنا غادي ناخذ هاد الكره الاولى، غادي نديرها في هاد الورق الزبده، غادي ندير ورقه من التحت وورقه من الفوق باش غادي نبدا تنبسط هاد العجين هكا.
وغادي نبدا تنسرحها بالمدلك. بالنسبه لهاد الصابلي البنات غنديروه لاصق وحده على وحده، غادي نديروه بالمربع. سرحت العجين غادي نحيد الزوائد ديال العجين اللي خرجت ليا من ورق الزبده، شفتوها معايا. غادي نحيدها ونمشيو باش نبداو نطبعوا هاد الصابلي ديالي. انا هنا خديت الصينيه ديال الفرن. بالنسبه للصينيه ها هي، انا دهنتها شويه بالزيت باش نحاولوا نتفاداو الالتصاق ديال الصابلي في اللاطه. وهنا غادي نبدا نطبع واحد، غادي نطبع هكا نصف الصابلي هكا سامبل، والنصف الثاني اللي هو مفتوح من الوسط كيف ما كتشوفوا. ونمشيو وغادي كنحسبوا في الحبات باش ما نتحطوش في المشكل ديال تضيع لينا هكا شي حبه وما نديروش ليها اختها. من الاحسن اننا نحسبوا شحال عندنا ديال لي صابلي سامبل وشحال ديال لي صابلي اللي مفتوحين من الوسط. بصراحه هاد الصابلي راه ما ضيع ليا حتى شي حبه نهائيا، وغاديه وكنحسب كيف قلت لكم ضروري ما تحسبوش. انا كملت الصينيه ديالتي عمرتها، صايبت الصابلي ديالي كلهم كيف قلت لكم، حسبتهم حبه بحبه وغاديه ندخلهم للفرن ديال الغاز. غادي نشوفوا بالنسبه لهاد نوريكم هنا انني خدم طيبت هاد الصابلي في الفرن ديال الغاز، ها هو على نار مهيله. صراحه كيطيب زوين في الفرن ديال الغاز، كيجي من احسن. غادي ندوزو للشكل الثاني. بالنسبه للشكل الثاني ما غاديش نغيروا الطابع، فقط غادي نغيروا المدلك. بالنسبه للمدلك انا هنا غادي نسبحوا بهذا المدلك اللي هو سامبل، ونحاول انني ما نسبحوش بزاف على هذاك السمك اللي انا باغا، حيت عندي غادي نسبحوا على جوج ديال المرات. وغادي ناخذ هنا هاد المدلك اللي هكا على هاد الشكل هكا، غيعطيني واحد الشكل اللي هو هكا شرائط. غادي ندهن الوجه ديال الصابلي بهكا رشيشه ديال النشا، غادي نرشو بالقليل ديال النشا. وغادي ناخذ المدلك هو اللي غيعطيني الشكل هكا. كنمشي بشويه بشويه وانا كنبسط في هذا العجين هكا بهذا المدلك. كنعاودو المره الثانيه، يعني كندوز المره الاولى وكنعاود المره الثانيه. وكيف قلت لكم الطابع غيبقى عندي الشكل الاول، يعني الطابع ما غاديش نغيرو نهائيا، هنا غيتغير فقط المدلك. وغادي نبدا تنطبع. بالنسبه للوجه غادي نطبعو بهذا الطابع اللي هكا عندي مفتوح، والثاني اللي باش غادي نلصقو معاه غيكون سامبل، ما غيكونش مشرط باش ما يعطيناش واحد الديكور اللي هو خايب فيه الصابلي، اولا لا حطيناه في الصحن هكا غيتخسر لينا اولا ما غيتزكاش لينا في التبصيل. هكا سامبل كيف غتشوفوا معايا الوجه الثاني ديال الصابلي سامبل، غادي نلصقوه ليه غيكون سامبل عادي، ها هو بدون هذوك الشرائط، فقط غير الوجه هو اللي غادي ناخذوه عنده الشرائط باش. وهذا هو الصابلي ديالي بعد ما طيبته، ها هو صراحه طايب زوين. نحاولوا اننا ما نحمروش بزاف، هكا يبقى الشكل ديالو هكا اللون ديالو عفوا يبقى ابيض. راه طايب، راه صراحه الطياب ديالو زوين. وكيف قلت لكم اننا نقابلوا الفرن، ما نخليوش الصابلي اولا نوضو نديرو شي حوايج اخرى ونخليوه يتحرق، لا نقابلوا الصابلي. وهنا شاطت ليا العجين، درتها هكا جوج ديال لي بسكوي البنيات ديالي. وهنا غادي ناخذ هاد الصلصه اللي انا حضرتها في البيت، صلصه ديال الكراميل. ان شاء الله غادي نحضرها معكم في فيديو جاي. وهنا خديت المربى اللي سبق لي وحضرته معكم، ضفت ليه واحد الملعقه كبيره ديال الجليكوز، ووضعته فوق من البوطه واحد جوج ديال الدقيق، وزولتهم فوق من البوطه. هو التزيين الثاني حتى هو. وهذا شوفان كراميزي. بالنسبه لهاد الشوفان كراميزي غادي نحط لكم الوصفه ديالو حتى هو، غادي نحطها. صراحه كيجي غزال، كيجي مقرمش، كيجي لذيذ بهذه الطريقه. هو باش غادي نزين الوجه ديال الصابلي. وهنا غادي ندوز باش نزين معكم الصابلي. انا خديت هاد البلاطو باش غادي نبدا تنزين في الصابلي ونحط فيه. وغادي ناخذ الشكل الاول، غادي نديرو هكا عادي سامبل.
بالمربى اللي سبق ليا كيف قلت لكم وحضرته معاكم. ها هو غادي نحط هكا القليل منه باش ما يسيحش ليا، وغادي نوضع فوق منه الوجه ديالو. كيجي على هذا الشكل هكا، صراحه كيجي غزال، وكيف قلت لكم ها هو ما مغيرش الشكل نهائيا ديال هاد الصابلي، هو ما ديفورماش نهائيا. وغادي نبقى مستمره هكا في هاد العمليه. بقى تنضيف المربى للصابلي وتنحط حتى نكمل هاد الكميه اللي عندي كلها، وندوزو للشكل الثاني. وطريقه التزيين ديالو حتى هي شفتوا الصابلي راه ما ديفورماش، بقى في الشكل ديالو. والسر ديالو هي المراحل الاولى ديال العجين. خديت ملعقه كبيره ديال الجليكوز وضفت ليها معلقه صغيره ديال الصلصه ديال الكراميل، هي باش غادي نبدا نلصق الوجه ديال الصابلي بالشوفه. وهنا غادي ناخذ هذيك كيف قلت لكم معلقه ديال الجليكوز والمعلقه ديال الصلصه ديال الكراميل، غادي ناخذهم باش نلصق هكا الشوفان باش يعطيني واحد الديكور زوين. هذه هي المرحله الاولى في هذا الصابلي الثاني. وعاد ان شاء الله غادي ناخذ الطرف الثاني ديال الصابلي اللي غادي نوضع فيه حتى هو بحال الشكل الاول ديال المربى، غادي نوضع فيه صلصه ديال الكراميل، هو باش غادي نلصق وحده على وحده. وهنا انا غادي نسبق الوجه ديال الصابلي هنايا هو الاول في التحضير ديالو هكا بالشوفان. عاد غادي نبدا نحضر هكا باش نلصقو وحده على وحده بالصلصه ديال الكراميل. وهذا هو الصابلي ديالي بعد ما كملته في التحضير. هذا الشكل الاول بالصلصه ديال الكراميل والشوفان كراميزي من الفوق. وهنايا الصابلي الثاني بالمربى ديال الفريز اللي انا سبق لي وحضرته معكم في القناه. وكذلك ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد الصلصه ديال الكراميل وهاد الشوفان كراميزي، غادي نحضرها معكم ان شاء الله. وكنتمنى يعجبكم هاد الصابلي، صراحه كيجي رائع في المذاق ديالو بهذاك المكون ديال سيريلاك، صراحه كيخليه يجي لذيذ بنين بدون نكهه. هاد الصابلي ما تحتاجوش للنكهات، صراحه هاد المكون اللي انا قلت لكم صراحه كيجي غزال في هاد الصابلي، كيعطي واحد المذاق رائع. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وما تنساوش الاشتراك في القناه باش يبقى يوصلكم كل جديد الفيديوهات ان شاء الله. وما تنساونيش من لي لايك والبارطاج مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، وخليوا لي لي كومونتير ديالكم الزوينه اللي كتزيد تشجعني، وكذلك التشجيع ديالكم كتزيدوا تفرحوني. والحمد لله كنقول لكم فرجه ممتعه، وشكرا على المشاهده.